بيبدأ الفيلم بعملاء اللي كانوا بيشتغلوا في منظمة سرية تحت قيادة جورج، اللي بنشوفهم وهم في مهمة لصيد البشر المتحولين، وبيوصلوا لمبنى الشركة وبيقربوا من راجل هناك اللي بنعرف ان اسمه جوزيف اللي بيكون بيشتغل بواب. بس بنعرف ان جوزيف يبقى من البشر معززين وراثيا وان عنده قدرات خارقة للطبيعة. وبعدها بيقدم جورج نفسه وبيقول انه يعرف بهوية جوزيف الحقيقية وانه عارف هو ايه، وبيطلب منه انه يجي معاهم. بس جوزيف رد وقال له انه ما عملش اي حاجة. بيرمي جوزيف عليهم الممسحة وبيهرب بعيد عن المكان، بس العملاء بيطاردوه وبيحاصروه، في الاخر بيزنقوه في الاوضة اللي بتكون مخزن، وبيستعملوا اسلحتهم المتطورة عشان يخضعوه. بس جوزيف بيستخدم قوته عشان يقدر ينط فوق على السطح وبيهرب من المكان. بس بخلاف كل ده جهوده مغيرتش اي حاجة، عشان كان في قناصين مستنينه وطيارة من غير طيار بتراقبه. بعد كده قدروا يخدعوه باستعمال مسدس صاعق وحقنوه بمهدئ عشان يرجعوه للمنشأة بتاعتهم اللي بيكون اسمها سيسا. بعدها في مقر سيسا اتصل الكابتن ويليامز بجورج عشان يقول له ان البشر المعززين خطر جدا لانهم يقدروا يقتلوا بسهولة، وان البشر العاديين مجرد فريسة ليهم مش اكتر. بس جورج بيقول ان جوزيف حاول يهرب مش اكتر، وان دي ردة فعل طبيعية، عشان ويليام يأكد عليه ان هم مخدعين ونصحوا انه يخلي باله. وقال ويليام برضو ان في راجل معزز اللي كان بيقتل نوعه بس ما كانش عندهم دليل ضده. بعد كده بنروح نشوف واحدة تانية اللي بيكون اسمها انا، اللي بنشوفها بتشتغل في ورشة عربيات، وصاحب الورشة داني كان راجل طيب ومعيشها معاه في الورشة لانه كان بيحاول يعمل لأنا باسبور مزور عشان تهرب للصين. بس في يوم من الايام زارهم واحد من رجالة العصابات المشهورين في المدينة اللي بنعرف ان كان اسمه ماركو، وكان معاه عصابته. بس داني كان بيتعامل معاهم عشان يقدر يوفر الباسبور المزور لآنا. بس الموضوع اخد طريق تاني لما ماركو طلب زيادة عن اتفاقهم كعقاب ليه، وده خلى آنا تتعصب، اللي استعملت بعدها قوتها خارقة عشان تقضي على افراد العصابة كلهم. بس وسط الاشتباك داني اتصاب برصاصة في مكان مميت، وده اللي خلى آنا تتصل بالاسعاف عشان تطلب المساعدة. وبعدها آنا اخدت الباسبور المزور وهربت من المكان، وجورج وفريقه عرفوا بالبلاغ اللي كان متقدم للاسعاف وبدأوا يتعقبوا آنا باستعمال الاجهزة بتاعتهم. وآنا بترجع بالعجلة بتاعتها عشان تغير هدومها وتحط العجلة في العربية. بس في واحد بيجي فجأة وبيقول لها انه هنا عشان يساعدها، بس آنا مش بتصدقه وبتوقعه بقوتها، وده خلاه يهرب. وبعد ما هي مشيت بيطاردها العملاء التانيين بعربياتهم. بس بعد حبة آنا اخيرا بتحس ان في حد بيطاردها، وده خلاها تغير الطريق اللي كانت ماشية فيه عشان تدخل طريق غريب. بس بخلاف كل ده العملاء كانوا لسه بيتعقبوها بطيارتهم اللي من غير طيار. بس فجأة آنا بتحس بموجة طاقة اللي خلت كل الأجهزة بتاعت العملاء توقف، اللي أثرت على أجهزة التتبع والعربية برضه، وده خلى العملاء يروحوا لآخر مكان اتحدد لآنا بسرعة، وعلى طول حاوطوا عربيتها وأمروها إن هي تسلم نفسها من غير ما تقاوم عشان تخرج آنا وتنزل على الأرض زي جوزيف بالظبط، اللي كانت بتحاول تثبت إن هي بريئة، وقالت لهم إن هي ما أذتش حد. بس العملاء مش بيسمعوا ليها وبدأوا يصعقوها بالصواعق اللي كانت معاها، اللي خلى آنا في النهاية تتعصب، وده خلى آنا تستعمل قوتها عشان توقعهم على الأرض. بعدها آنا بتجري على مبنى، بس جورج كان بيطاردها عشان يصطادها. بس آنا استنت اللحظة المناسبة وهجمت عشان يشتبكوا مع بعض هما الاتنين، وجورج استعمل قنبلة مضيئة عشان يخليها ما تشوفش، ويبدأ يصعقها بمسدس الكهرباء. بس لما كان خلاص هيحقنها بالمخدر، إنسان معزز تاني اللي بنعرف إن اسمه ديفيد بيظهر من وراه عشان يصعقه، وبعدها بياخدوه هما الاتنين لمخبأ اللي ربطوا فيه جورج على الكرسي، وديفيد بيدلق ميه عليه عشان يصحيه، عشان يسأله عن مكان وجود باقي البشر اللي المنظمة بتاعتهم أثرتهم. بس لما بيرفض جورج يقول له أي معلومات بيستعد ديفيد إنه ينهي حياته. بس قبل ما يهاجموا أنا بتقوله إن قتله مش هيجي منه فايدة، قتل من غير سبب، وبيسمع لها ديفيد وبيدي جورج وقت لحد ما النهار يطلع، وبيمشي عشان يسيبهم هما الاتنين لوحدهم. بعدها بتسأل أنا عن السبب اللي مخلي جورج يطاردها، عشان يجاوب عليها ان الاشخاص المعززين بيبقوا دايما خطر، وقال لها برضو انه قرا الملف بتاعها وعرف تاريخها الدموي، وان هي قتلت ناس كتير ومن ضمنهم الناس دي اسرتها والدكتوره بتاعتها. بس في اللحظه دي انا قالت له ان هي خدوها من اهلها وهي عندها 4 سنين بس.
وما تعرفش هم مين اصلا لان ما لحقتش توعى عليهم، عشان بعدها تتبناها منظمه حكوميه اسمها السيسا اللي عملوا تجارب عليها وكانوا بيدربوها على الاغتيال وهددوها ان هي هتموت لو ما طاعتش اوامرهم. وقالت له بعدها عن سبب موت الدكتوره بتاعتها لان هي اللي سمتها انا، والمنظمه كانت مسميها العميله 47، وده خلى المنظمه تعدمها بسبب ان هي عملت انا كانسانه. ولما سمع كل ده جورج فهم انه ما تقلوش الحقيقه بخصوص المنظمه اللي كان شغال فيها. وتاني يوم الصبح بيشوف ديفيد في الكاميرات ان العملاء بتوع سيسا بيقربوا ناحيته. بيطلع ديفيد عشان يشتبك معاهم لوحده، واشتبك معاهم بس هم ما كانوش ند ليه، حتى لما افتكروا ان هم لو صعقوه او ادوله مهدئ ده هيوقفوا. بس بنعرف انه ما اثرش فيه وديفيد قدر يقضي عليهم كلهم. بس في ضابط اسمه سكوت قدر يهرب من ديفيد عشان يرجع المقر الرئيسي بتاع سيسا. وفي الوقت ده بيحاول جورج يقنع انا ان ديفيد ممكن يكون خطر بسبب قوته، وقال لها ان هو تقريبا الشخص اللي كانوا بيتعقبوه، عشان يقاطع جوزيف مناقشتهم ويدخل فجأة. وكان في جهاز احمر بينور على رقبته. اللي دخل البيت وبدأ يهاجم انا، بس في وسط الاشتباك قدر جورج يفك الحبل اللي كان مربوط بيه عشان يحقن جوزيف بمخدر. وده طبعا خلى جورج يتصدم لانه اتقال له ان جوزيف اتعدم في المنشأة لانه تسبب في جرائم كتير. وبتكتشف انا بعد كده الجهاز اللي كان على رقبته، اللي بنعرف ان ده جهاز من منظمة سيسا عشان يتحكموا في الاشخاص المعززين وراثيا ويحولوهم لاسلحة يقدروا ينفذوا بيها الاغتيالات. واخيرا جورج بيقتنع ان منظمته كانت بتضحك عليه طول الفترة دي، وبيقرر دلوقتي انه يساعد انا. وبعد كده بنروح وبنشوفه وهم رايحين على الطريق الرئيسي، بس بيقرب منهم نفس الشخص الغريب اللي عرض على انا انه يساعدها، واللي كان متردد في انه يثق في جورج. بس انا قدرت تقنعه انه واقف في صفهم وبيدعمهم عشان بعدها ياخدهم لمخبأه السري اللي قابله فيه شخص معزز وراثيا تاني اللي بيكون اسمه لو. وجه واحد تاني اللي قال لهم ان اسمه إلي، اللي بنعرف انه كان شغال كمحلل في منظمة سيسا. وبخلاف كل ده ما كانش عارف وقتها ان المنظمة بتعمل تجارب على البشر وان هم فران تجارب، وانه ما اكتشفش ده الا لما المنشأة اتهاجمت من ديفيد. بس وهم بيتكلموا إلي قال لهم ان سيسا بتحاول تعمل مصل اللي بيدي قوة خارقة تعادل قوة ديفيد عشان ينتجوا سلاح مرعب. بس طبعا عشان يتحكموا بقوة زي دي كانوا محتاجين يوصلوا لمصدرها اللي هو طبعا ديفيد. وهنا بنعرف ان ديفيد مش انسان، انما هو كائن من بعد تاني اللي ما كانش بيكبر في السن او بيموت. وان لما سيسا امتصت قوة ديفيد عشان تحقنها في البشر خسر ديفيد جزء من قوته، وده خلاه ما يقدرش يرجع تاني للبعد بتاعه. ومن وقتها ديفيد كان بيطارد كل البشر المعززين عشان يمتص قوتهم وترجع قوته اللي اتاخدت منه ليه تاني. بس طبعا ديفيد لما كان بيسترجع قوته منهم كانوا بيموت، وان بمجرد لما يسترجع قوته الكامله هيقدر يفتح بوابه ترجعه للبعد بتاعه تاني. وطبقا لإلي ان الطريقه الوحيده لقتل ديفيد هي ان لازم تمتص طاقته وتضعفه لدرجه انه ما يقدرش يتجدد تاني. وده طبعا قبل ما توجه له الضربه الاخيره اللي اكد انه مش هيقدر ينجو منها. وطبعا بعد ما جورج عرف ده قرر يرجع للمقر تاني عشان يجمع فريقه. بس قبل ما يقدر يمشي بيدخل ديفيد من عند الباب وبيقتل إلي، وبعدها بيقول له لجورج ان هما هيهربوا عشان يعطلوا ويشتري لهم وقت. بس بعد دقايق من الاشتباك بين ديفيد ولو ديفيد بيقدر يكسب وبيمتص طاقة لو كلها. وفي نفس الوقت بيحاول جورج وانا انهم يهربوا في العربية، بس ديفيد بيمسكهم قبل ما يقدروا يهربوا عشان يرمي انا بعيد اللي وقع عليها حاوية كبيرة عشان يبدأ يمتص طاقة انا ويسترجع جزء من قوته. بس جورج وقفه عشان يقدم له صفقة انه هياخد ديفيد للمكان اللي فيه الاشخاص المعززين اللي اتأثروا من منظمة سيسا، بس ده لو ساب انا تعيش وما امتصش طاقتها. وبيقبل ديفيد الصفقة وبيروحوا الاتنين ناحية منظمة سيسا مع بعض، وانا اللي كانت لسه تحت الحاوية بتستجمع الباقي من قوتها عشان تقدر تخرج. وفي الطريق بيسأل جورج ديفيد عن السبب اللي بيخليه يعمل كده، عشان ديفيد يقول له انه محتاج يرجع البعد بتاعه. وكمان قال له انه بخلاف كل ده بيشفق على البشر اللي عايشين في البعد ده، وقال له ان هم عاملين زي الحيوانات، بس الأسوأ ان هم عايشين في مكان اللي قال عليه انه جحيمي. بس لما كان ديفيد بيتكلم جورج ببطء وهدوء مسك المسدس الصاعق عشان يصعق ديفيد ويرميه بره العربية، ومن غير ما يضيع وقت ركب على كرسي السواق عشان يسوق العربية ويهرب. وبيوصل جورج للمقر عشان يحذر الفريق كله من التهديد اللي جاي لهم. بس على الرغم من كل ده وقفوه عند المدخل واتكتف قبل ما يودوه لكابتن ويليامز
اللي جورج قال له عن نية ديفيد وان هو لازم يخلي المنشأة تستعد للتهديد اللي جاي عشان يقدروا يوقفوه. بس بخلاف كل اللي سمعه، ويليامز ادرك ان جورج كان بيساعد الاشخاص المعززين وراثيا وانه ساب مهمته في اسرهم، وده طبعا كان بيتعارض مع البروتوكول بتاعهم، وده خلاه ما يصدقش اي كلمة من اللي كان ديفيد بيقولها او يثق فيه. وبيقول له ويليامز ان في اشخاص معززين كتير بيقدروا يتحكموا فيهم كسلاح، وانه كان في نيته انه يكون جيش منهم عشان يستعملهم كسلاح عشان يواجه بيهم ديفيد ويوقفه. بس جورج قال له ان ديفيد هو اللي ليه اليد العليا، لانه بيكون مصدر الطاقة نفسها اللي انحدر منها كل البشر معززين، وانه كمان هيقدر يمحيهم بسهولة. بس ويليامز مش بيسمع لاي كلمة بيقولها وبيحبسه في الزنزانة عشان فجأة يشتغل الانذار، وبنشوف كاميرات الامن وهي جايبة ديفيد، وده خلى ويليامز يبعت 3 من الاشخاص المعززين اللي كان مسيطر عليهم، بس ما كانوش ندي لديفيد لانه اصلا مصدر الطاقة بتاعتهم زي ما قلنا قبل كده. وبعد ما قدر يوقع ال3 على الارض، بيكمل ديفيد في طريقه وبيوصل لويليامز اللي قتله من غير ما يفكر للحظة. بعدها بيلف لجورج وبيقول له انه هيخلي انا تعاني كتير بسبب اللي عمله. انا بتظهر وبتتحدى ديفيد عشان بعدها تشتبك مع ديفيد في الوقت اللي كان جورج بيحاول يخرج من الزنزانة اللي كان محبوس فيها. وديفيد اللي بيكون مصدر الطاقة في الاساس كان قادر يتصدى لكل ضرباتها عشان بعدها يحدف انا بعيد اللي خبطت في الحيطة ووقعت على الارض، وكان رايح عشان يمتص قوتها عشان بعدها يظهر الضابط سكوت من وراه ويضرب عليه نار في ظهره. وده طبعا خلى ديفيد يتعصب عشان يلف ليه ويستعمل قوته في انه يخلي اعضائه تسيح من جوه جسمه. وفي الوقت نفسه جورج بيقدر يخرج من الزنزانة عشان يبدأ يهاجم ديفيد، لكن طبعا قدر يغلبه في لحظات عشان يروح بعدها ويوجه له الضربة النهائية. بس انا بتهاجمه من ورا وبتكمل الاشتباك اللي كان بدأ بينهم. وفي الوقت ده بيمسك جورج اللي كان متصاب الجهاز بتاع ويليامز وبيستعمله عشان يفتح كل الابواب، وبيسحب بعدها عشان يوصل للزرار اللي كان بيطلق غاز بيعطل كل القوى الخارقة ببطء. ودلوقتي بما ان ما بقاش فيه اي قوة عند ديفيد، بيبدأ يضعف ويحس بوجع في جسمه من كل الهجمات اللي اتوجهت له قبل كده، وبتستغل انا الفرصة دي عشان تضربه اللي خلته في النهاية يقع على الارض عشان تستعمل المسدس وتقضي عليه، والتهديد بينتهي. بس ديفيد وهو متصاب بيقول لها ان هما زي بعض، وانه لو عاش هيحميها ولو مات المنظمة هتموتها. ولما انا اترددت وفكرت في كلامه، بياخد جورج السلاح منها عشان يضربه ويخلص منه من غير ما يفكر لو للحظة واحدة. بعدها بنروح ل4 شهور قدام عشان نشوف انا عايشة حياة بسيطة كميكانيكية. بس في يوم بتقابل جورج اللي سلمها كل تفاصيل البشر اللي كانوا معززين وراثيا، اللي بتكون البيانات بتاعت سيسا، وبيطلب منها ان هي تساعدهم في ان هم يقدروا يعيشوا حياة طبيعية زيها. وبعدها بنشوف شاب من الاشخاص المعززين وراثيا اللي كان زي انا عايش حياة طبيعية، بس لما كان بيستعد انه يروح الشغل بيسمع الباب بيخبط، ولما راح عشان يفتح الباب بيلاقي ديفيد اللي كان بيقول له انه جاي عشان ياخد حاجة تخصه بس. وبيخلص الفيلم على كده. وما تنساش تعمل اشتراك في القناة عشان تشوف كل جديد.